السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أطيب وأحب أصدقاء إلى قلبي. والله اشتقت لكم جدا. أعرف أنني ابتعدت عن القناة من مدة طويلة، وذلك لأني كنت أرغب في الابتعاد عن الهاتف هذه الفترة حتى ترتاح عيوني من أشعته، وكذلك كنت مشغولة بالتجهيزات لحفل زفافي. ادعوا لي معكم أيها الغاليين. هذا الفيديو صورته من فترة ليست بطويلة، وسأشاركه معكم الآن. عبارة عن جزئين. الجزء الأول كان في الصباح، سأخذكم فيه معي في جولة أو نزهة بأجواء لطيفة مع الحيوانات الجميلة، عبارة عن بعض المقتطفات البسيطة بأجواء أكثر من رائعة. هنا لم أجد سوى بعض الحيوانات، لا أعرف السبب، ربما أخذوهم لمكان ثاني أو لأسباب أخرى لا أعرفها. بالنسبة للحيوانات التي وجدتها مثل الأسد، نمر، الأيل، مجموعة من أنواع النسور، البوم، الأرانب والقردة، الطاووس، مثل ما ترون هذا الطاووس الرائع أعجبت به جدا. هناك أيضا البط، الجمل، النعامة، الخرفان، الحصان، مثل ما تشاهدون هنا البط. كانت الأجواء أكثر من رائعة، والأهم من هذا كله هو الطاقة الإيجابية المنبعثة من الطقس ولعب الأطفال. غيرت من النفسية كثيرا، ملأتني بالحيوية والنشاط. لا تصدقون كم من الطاقة الإيجابية موجودة في المكان. الطقس رائع، أصوات الأطفال وهم يلعبون أيضا أكثر من رائع. هذا هو الحصان، النعامة من هناك، هي النعامة. سأترككم مع مشاهدة باقي المقتطفات حتى ننتقل للجزء الثاني من الفيديو، وهو في فترة المساء. يعني هذا الفيديو صورته في يوم واحد. الجزء الأول هو من النزهة كان صباحا، والجزء الثاني كان مساء. أما الجزء الثاني من الفيديو عبارة عن عزومة كانت من ابنة خالي أم تسنيم حفظها الله. كانت تقريبا حوالي الساعة 8 مساء. في العادة كل ما أذهب إلى هذه الولاية إما أزورها في منزلها أو نلتقي في منزل خالي، لأنها متزوجة قريب من منزل خالي. نحب دائما الالتقاء والدردشة مع بعض، فهي مثل الأخت أكثر من ابنة الخال. أما هذه العزومة أو اللمة فكانت أكثر من رائعة. مرة ضحك، دردشة مع حلا لذيذة جدا صنعته من أجلي، وقالت هذه عزومة مني لك قبل زفافك. أهدتني كذلك هدية جميلة. المهم صنعت معها ذكريات أكثر من رائعة، وقمت بتخزينها في ذاكرتي. أنا أحب جدا هذه اللمات أو الذكريات التي أصنعها مع أقرب الناس إلى قلبي. يعني شرط بالنسبة لي أن أستمتع مع أشخاص أحبهم حقا وأعرف أن مشاعرهم صادقة تجاهي. دعوني أخبركم قليلا عن ماذا يوجد على المائدة. التي في الوسط هي كيكة باردة أو شارلوت بذوق توت العليق، عبارة عن كيكة مجزعة إلى قسمين. الطبقة السفلية كريمة بطعم التوت، والطبقة العلوية كريمة مختلفة ومزينة بالفراولة وحلا توت العليق الأسود والأحمر، وعلى جوانبها بسكويت أصابع السيدة أو الليدي فينجر أو ما يسمى كذلك بودوة. هذه هي التحلية، تدعى الشعيرية، عبارة عن شعيرية رقيقة جدا تحمص، والكريمة مصنوعة بحليب نسلي المكثف ومع عصير البرتقال والشاي. على فكرة ابنة خالي تملك صفحة على الانستغرام تشارك فيها كل وصفاتها الرائعة بديكور عصري وأنيق ومتميز. صدقوني تذوقت معظم ما تصنعه وهو ذا جودة عالية جدا. وكذلك سوف تضع وصفة الكيكة والتحلية على صفحتها في الانستغرام، وهناك وصفة البغرير أو الغرايف ما يسمى في منطقتي، تجدونه موجود مسبقا على صفحتها. ليس بمعنى أنها ابنة خالي أشكر فيها،
ولكن أنا من عشاق الحلويات، لذلك أعرف جيدا أو لساني يتذوق جيدا الحلويات ذات الجودة الرائعة من الحلويات متوسطة الجودة، وهي وصفاتها رائعة جدا. سأترك لكم انستغرامها هنا، وكذلك في صندوق الوصف وفي التعليق المثبت حتى تستفيدوا منه. هذه الدلجونة التي شاركتها معكم مسبقا في قناتي، فكرت كثيرا ماذا أخذ معي لها، وتذكرت أنها أرادت تذوقها من عندي فاشتريت أغراضها وصنعتها عندها بالمنزل. دلجونة بطعم الشوكولاتة. قدمت كذلك العصير، الشاي، وهذه هي كل الحلويات الموجودة. صدقوني جمال اللمة لا يقاس إطلاقا بكثرة المأكولات أو نوع الهدية، عامة لا يقاس بالمادة، بالرغم من أن أناملها الذهبية صنعت أشياء لذيذة جدا، بل جمال اللمة كان يقاس بمشاعر المحبة للأشخاص الذين تجالسهم، بصفاء قلوبهم وبحبهم الصادق لك، بابتسامتهم النابعة من قلوبهم اتجاهك، وبالكلمة الطيبة من أفواههم دون حقد أو غيرة. هذه هي فكرتي عن اللمة الرائعة، أو عن اللمة التي تبقى أو تبقي أثرها في الذاكرة، أو عن الناس الذين أرغب بمجالستهم دوما. حفظها الله ورعاها وحفظ لها بناتها، لديها طفلتين جميلتين مثل ما أفرحتني. نقول لك ربي فرحك حبيبة قلبي، وربي يخليك لي إن شاء الله. وشكرا لكم لمشاهدة هذا الفيديو للنهاية، أسعدتموني لأنكم بقيتم معي طول الفيديو إلى هذه اللحظات. ومن هنا أقول لكم أتمنى أنكم استمتعتم معي في هذا الفيديو، ولا تنسوا إسعادي بالاشتراك في القناة إذ كنتم جدد وأعجبكم الفيديو، مع تفعيل جرس الإشعارات فتكبر عائلتنا مع بعض أكثر. وكذلك اتركوا تعليق طيب فيه أي استفسار أو رأي من آرائكم، مع الضغط على زر الإعجاب اللي هو اللايك. أترككم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.